Salam alaikum les jeunes, j'espère que vous allez bien. Donc les jeunes c'est simple. اليوم حبيت ندير دي فيديو وهاد لي فيديو نديرهم قصار باسكو ريكلاميتو قلتو باللي الفيديو الكبار بزاف ما نشوفهمش بزاف ما نكملهمش نكرهو سي تو تافي نورمال حتى انا واحد كيشوف دي فيديو طوال ما نكملهمش دونك دي شورت فيديو يا شاك فوا اون دون دي انفورماسيون واليوم حبيت نهضر على الصيام العكسي لو جون انترميتون ولا الفاستينغ اللي يحبوا يلعبوها يقولوا الفاستينغ هو عده انواع لي جون 8 سوايع 16 ساعه 20 ساعه و24 ساعه دونك le meilleur et le plus efficace sur le rapport qualité, efficacité et fatigue, c'est-à-dire on conserve les quantités, c'est-à-dire les qualités, pardonnez-moi, ou celui de 16 heures. C'est quoi le principe? Après, au fur et à mesure, on dit 16 heures, c'est-à-dire qu'on doit jeûner, après la durée, que la durée. Mais moi, je préfère, et la meilleure manière, c'est que nous ne dépassions et le sommeil il est inclus. وعلاش دونك لا بروميير دي شوز علاش مليح الصيام العكسي ولا الصيام المتقطع ولا لو جون انترميتون امام ربي دار لنا يعني الصيام ديالنا يعني السنه اي دونك لي جون علاش ديجا لا بروميير دي شوز حنا نعودوا رواحتنا دون مانيير فاسيل على سادير على لا سونساسيون تاع لا فام نحسوا بالجوع ونولفوا الجوع هذا بطريقه جيده وما نبقاوش توجور يعني في لي فرينغالي ديالنا لي بوليمي غير ناكلوا لا بروميير دي شوز ومن بعد نهضروا على دي ديتاي واحد اخرين لو دوزيام بوين اللي حبيت نهضر عليه الصيام العكسي وعلاش لو سومي لي انكلو لي جين باسكو فيت حنا اوني ريغلي اي لي زورمون يتبعوا لا ناتور ديالنا اللي خلقنا عليها ربي وفي الليل كي نرقدوا لو سومي عندنا لا سيكريسيون ستادير لا سيكريسيون تاع دو لي كاين دو هرمون لي جين اللي يجريونا لابيتي اللي يسمنونا ولا يشينونا ليبتين اي غريلين لا ليبتين تحبطنا لابيتي في الليل لا سيكريسيون تاع لا ليبتين اللي انتونس اي دونك دوكو لو كور ديالنا ما حش يجوع بزاف باسكو اشاك فوا كنا نرقدوا خير لا ليبتين لا سيكريسيون تاعها تزيد تكبر في لا جورني كي نفطنوا يطلع الضوء والانسان يفطن ليكيليبر هرمونال تاعو يخليه يدير لا سيكريسيون تاع لا غريلين بلوس سيتادير لابيتي تزيد لك باسكو يا ان بوزوان كالوريك في لا جورني لازم تخدم دونك لو كور ديالك يمد دي زوردر باش تاكل باش تجيب لينيرجي هاد لي سونساسيون كاع عندهم علاقه مباشره يعني بلو سيستيم نيرفو وبزاف صوالح نهضروا عليهم او فور اي ميزور دونك لا غريلين في لا جورني لا برودكسيون تاعها اكثر ولا ليبتين في الليل اكثر اي دونك دوكو هنا كي نديروا ان فاستينغ اي لو سومي اللي انكلو سي بور سا كي لي انكلو باسكو لا ليبتين تسيكليتا لو بلوس يعني في الليل وفي الليل ما تجيناش بزاف الجوع اي كوم سا اون فا دورمير ا لاز سون افوار فان اي لو لوندوما كي نوضوا لي جين نقدروا نشربوا كاس ما ولا نشربوا ان كافي اون كا وين ستادير ما نقدروش ندوزوا لا جورني بلا ما نشربوا ان كافي كاس صغير تاع قهوه يعني ما حش حنا نديروا ان فاستيك ولا نخسروا حياتنا ونقلقوا ونبداو نديروا نيمبورت كوا دونك حتى ل 13h ابري هنا نديروا لا كاساسيون ابري سي اون اوتر بير دو مونش ونديروا اون اوتر فيديو ان شاء الله نهضروا على لا كاساسيون لا كونتيتي لا كاليتي علاش حبيت ندير هنايا يعني دي فيديو دي شورت فيديو باسكو يا بوكو دي ديتاي في لي فاستينغ هذوك اليوم حبيت نقول لكم باللي لو ميور سي دو 16h من 9 للوحده وعلاش لا بروميير دي شوز ابرونتيساج باش نلوتيو كونتر يعني لا فان لا سensation de la faim la deuxième des choses parce que le sommeil ديالنا il est inclus parce que la leptine elle est produite d'une manière plus intense في الليل وهذا يساعدنا باش ما نحسوش بالجوع. Gardez la pêche et la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.